مرحبا بكم في قناة المعرفة والحياة. اشترك في القناة وفعل الإشعارات بالضغط على الجرس، ولا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فوائد إكليل الجبل الصحية، وأهم فوائد إكليل الجبل للكرش. متابعينا الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم استشارة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان لإكليل الجبل. إكليل الجبل ويسمى أيضا بالروزماري وحصى اللبان والحروان وحشيشة العرب وندى البحر وإكليل النفساء وعشبة البصلة وغيرها من الأسماء الكثيرة التي استخدمتها الشعوب على مر العصور. فلهذه النبتة فوائد صحية وغذائية لا تعد ولا تحصى، وقد أجريت عليها الكثير من الأبحاث العلمية التي بيّنت وأثبتت هذه الفوائد. ومن فوائد إكليل الجبل التخلص من الوزن الزائد والكرش البارز. أولا، ما هي الفوائد الصحية لإكليل الجبل؟ إكليل الجبل يحسن الذاكرة والوقاية من مرض الزهايمر وعلاجه، ويساعد على تنشيط الدورة الدموية في الرأس إذا ما دهن الرأس به، ويحافظ على تغذية الشعر بالشكل الصحيح ويقاوم تساقطه. إكليل الجبل يساعد على التخلص من الإفرازات المهبلية الزايدة، ويقوي الأعصاب، ويتخلص من الإرهاق والتعب والخمول إذا شرب 3 مرات يوميا كما يشرب الشاي. إكليل الجبل يويد الطفيليات ويطرد الغازات من الأمعاء والقولون. إكليل الجبل يعالج السعال والربو، ويقاوم الأورام الخبيثة ويعالجها في بعض الحالات، حيث إن بعض الدراسات تنصح بشرب منقوع إكليل الجبل من فترة لأخرى. إكليل الجبل يمكن استخدامه كتوابل على الوجبات اليومية، وخاصة مع اللحوم التي يشكل إكليل الجبل لها مادة حافظة من التلف لاحتوائه على مكونات مضادة للأكسدة. فوائد إكليل الجبل للتخلص من الكرش. يحتوي نبات إكليل الجبل على مواد قاضية على الكوليسترول الضار في الدم والخلية، ولهذا له مفعول جيد للتخلص من الدهون في الجسم. وفيما يلي طريقة تحضير الوصفة. المكونات: إكليل الجبل، الزعتر، البابونجا، عشبة الكوستا ويمكن الاستغناء عنها إن لم تتوفر، عشبة الكارول ويمكن الاستغناء عنها إن لم تتوفر. طريقة التحضير: نأخذ من الخليط كله ملعقة كبيرة مليئة بشكل جيد، ونضيفها إلى مقدار كأس ماء مغلية، وننقع هذه الأعشاب في الماء المغلية لمدة 10 إلى 15 دقيقة ولا تغلى، لأننا وجدنا بعض الوصفات توصي بغلي هذه الأعشاب لمدة 10 دقائق، وهذا غير صحيح، لأن الغلي يحفز المواد السامة للخروج والاختلاط بالشراب، ولذلك ننقعه في الماء المغلي. نشرب منه صباحا على الريق والمعدة خالية، وكذلك نشرب منه كأسا قبل وجبة الغداء ووجبة العشاء ب20 دقيقة على الأقل. وإذا كان طعم المشروب مرا بعض الشيء يمكن إضافة القليل من العسل لتحسين الطعم. نصائح يجب اتباعها مع وصفة إكليل الجبل. نبتعد عن تناول السكاكر والشوكولاتة والمشروبات الغازية العادية أو الدايت. نأكل الكمية المناسبة، حيث إن الإفراط بالأكل وملء المعدة بالطعام يعتبر من أهم الأسباب في زيادة حجم الكرش. نشرب كميات كافية من الماء، فالإنسان البالغ يجب أن يشرب يوميا مقدارا من السوائل لا تقل عن 2 لتر ولا تزيد عن 3 لترات. لا نأكل أي نوع من أنواع الأطعمة قبل النوم ب3 ساعات على الأقل.